السلام عليكم إخواني أخواتي. إن شاء الله اليوم غادي نشوفوا درس جديد من دروس الإليستراتور، وهذا الدرس يتعلق ب la création d'une forme de CD وكيفاش غادي نانستاليو dans ce CD les couleurs en dégradé et comment importer des images dans ces formes اللي هما format CD. Alors كيف تنعرفوا la taille d'un CD c'est 12 cm. Alors غادي نحاولوا نحطوا هنايا on va afficher la règle ونحاولوا نجليسيو هاد لي روبير ديالنا بحال شكل هكذا باش نبين لكم لا فورم ديالنا، وناخذ ان تري بحال هكذا شيفت نخلي له لا طاي واحد 2 سنتيمتر بحال هكذا، ونمشيو لا باليت كونتور. الوغ هنايا جو في رينيسياليزي لي باليت باسكو لان ربما ستيتها، نعاود نغينيسياليزي ليسباس دو طرافاي ديالي، يعطيني لي كونتور ديالي هنايا، نفتح لا باليت كونتور بهاد لي دو بيتي تريونغل ومندي هنايا، وهنا تلقى لي فورم دو فلاش. نحاول ناخدو لا فلاش نيميرو 2 بحال هكذا. الوغ هاديك ديال ديبار وهادي ديال لاريفي حتى هي توجور لا فلاش نيميرو 2. ناخدو هنايا لي ميزور ديالنا سي 12 سنتيمتر، داكور. ونعاودو نهبطو لي روبير بوغ سافوار. الوغ هاديك ليسباس اللي كاين ديال هداك الانتيريور ديال لو سي دي، ديك الفتحه اللي كاينه لداخل، هاد لا فورم اللي عندي هنايا فيها 1.5 سنتيمتر. نحاولو توجور ناخدو هاد لو تري ديالنا بحال هكذا، نحاولو نصغرو بحال هكذا، ونصغرو هادي لا طاي ديالو ب1 فوالا. وهنايا غنديرو الت بور دوبليكي هاد لو تكست ديالنا، وغادي نصغرو شويه ونديرو له 1.5 سنتيمتر، داكور. دونك حنا عرفنا دابا لي ميزور ديال السي دي ديالنا. الوغ كومون انسيري لي ديغرادي دو كولور في قلب هاد لو ساك ديالي بهاد القضيه ديال دو فورم، حيت نورمالمون ملي كاين اللي تيبريباري لو سي دي ديالو بحال هاد الطريقه هكذا اللي غادي نديرو دابا، اللي هي غادي نحاولو نكريو لو سي دي ديالنا. اولا نمشيو نكريو ان اوتر بلان دو طرافاي، نوفو بلان، ونجيو نديرو وحده هنايا. الوغ تناخدو لا فورم إليبس وتي إليبس، غنحيد هاد لي روبير ديالي اللي عندي هنايا. اولا سون فيرويي، غادي نمشي نديفرويهم بحال هكذا بوطون دروا، فيرويي لي روبير، نسيليكسيونهم ونسوبريميهم. ومن بعد غادي نمشيو لهنا ناخدو لا فورم إليبس، جو كليك او سونتر، تعطيني باش ندير لي ميزور ديالي، ندير 12 سنتيمتر طابيلاسيون سور 12 سنتيمتر، ويعطيني لو ساك ديالي بحال الشكل هكذا. وهذا هو اللي ندير فيه الديغرادي. الوغ لي ديغرادي دو كولور غادي نمشي ناخدهم لا بيبليوتيك ديال ديغرادي دو كولور، غنمشيو لهنايا لا باليت نيونسيي، وناخدو ديغرادي دو كولور من هنا. ها هما لي تيب دو ديغرادي دو كولور، ناخدو لي كولور سو فورم دو سيل، فوالا بحال هكذا. ونمشيو باغ اكزومبل ناخدو هاد الشكل هذا اللي عندي هنايا، او عطاه ليا في قلب لو سي دي، وغادي نعزلو لا فورم او لو تيب ديال ديغرادي غاديال، داكور. حنا خدينا هاد لو ديكور بحال هكذا. الوغ بقات هاديك الفتحه، كاين اللي تيجي وتياخد ان اوتر سيركل وتيدير 1.5 طابيلاسيون 1.5 et je valide. الوغ هادي ندير ليها لي كولور باغ ديفو، نحيد ليها لو كونتور و نسيليكسيوني لي دو، وغادي ندير بحال هكا هكذا، و جو في لي زالينيي مع بعضياتهم وفيكسيت هاد لو ساكل ديالي. الوغ كيفاش جو في ريفير هاد لوبيراسيون، لا شديت لو ساكل ديالي لو بوتي ساكل مع لو ساكل ودرت الينيي كوم سا، هذاك لو غران ساكل تا هو يديبلاصا. انا نو ما بغيتوش يديبلاصا بلاصتو، دونك تنسيليكسيوني لي دو، نعاود نكليكي في هذا اون دوزيام فوا، تيعطيني بحال ان تري
غران عندي هنايا باش يبقى فيكس بلاصتو، وهنايا جو لو فيكس. ومن بعد ناخد هاد الباليت الينيومون هكذا، جو في لي زاليني كوم سا، فوالا تيدير لي بحال هكذا لا فورم ديال السي دي ديالي باش نامبريميها بحال الشكل هكذا. مي دي فوا الوغ هاد لا فورم اللي عندي هنايا راه يمكن ليا ديبلاصا من بلاصتها. هنا الطريقه باش درناها سي ميثود تري سامبل. لا ميثود الثانيه اللي هي dégrader de couleur avec tracé transparent. Comment faire? غنمشيو ناخدو un autre plan de travail، نجي ندير l'autre plan de travail نخدمو فيه هذا الموديل ديالنا، ناخدو الفورما إليبس، فوالا جو فاليد، يعطيني هاد لا فورم ديالي، ندير لها لي كولور بار ديفو بحال هكذا، داكوغ. ونعاود نمشي ندير لا فورم كبيرة ديال 12 سنتيمتر، 12 على 12 فوالا. دونك حنا هنايا غادي نحاول ندير هذا اون بروميي ديسبوزيسيون، اون بروميي بلون، نعطي ان كولور كيما بغات تكون هكذا، وهذا اون اوتر كولور، ونالينيوم مع بعضياتهم، باليت الينيومون كوم سا كوم سا. هاهما جمعتهم مع بعضياتهم. مي انا هاد لا بارتي الدخلانيه بغيتها جو فو لا سوسترير من لو سيركل ديالي. كومون فيغ؟ غنسيليكسيوني لي دو، وغنجي لهنايا وغادي ندير اوبجي tracé transparent, créer, CTRL 8, le raccourci d'Yala ou CTRL 8. Et je clique sur créer. Alors qu'est-ce que j'ai fait? J'ai soustrait avec le cercle. Donc on va déplacer هذا صافي هادو ils sont fusionnés مع بعضياتهم. انتم تلاحظوا معايا اللي جيت فوق هاد لا فورم ديالي هكذا غتبين لي ديك لا كولوراسيون اللي تحت منه. دونك ولات اون فورم فيزيون مع بعضياتهم. وعاد نمشي ندير فيها ديغرادي دو كولور بالشكل اللي بغيت انايا. ناخدو اون اوتر كولوراسيون باغ اكزومبل هاد الشكل هكذا، وندير لو تيب دو ديغرادي راديال. يمكن لي انفيرسي لي كولور ديالي الا بغيت نفونسي في الاكستيريور، نكليك على هذا انفيرسي لي كولور، فوالا. وبيان سور كيف تعرفوا في لي كور اللي درت قبل ديال ديغرادي دو كولور راه يمكن ليا نشونجي لومبلاسمون ديال هاد لي كولور ديالي على حسب لو بيزوان ديالي، داكوغ. الوغ هاد القضيه درناها بلي كولور دو ديغرادي avec les types de dégradés linéaires ou radiales. La troisième méthode, il y a dégradé de forme avec couleur lissée. Donc, on va créer un autre plan de travail rapidement. ناخذ les formes ديالي عندي toujours عندي 12 سنتيمتر، ندير لها les couleurs par défaut بحال هكذا، ونحيد لو فون، ونعاود ناخذ 1,5 et je te montre les couleurs par défaut. Donc هنايا alors la méthode باش غادي نخدمو عندنا هنايا disposition premier plan toujours هذا elle est déjà en premier plan donc هو لو dernier اللي درت، ونشدهم ونالينيهم مع بعضياتهم بحال هكا هكذا كوم سا. كيف قلنا لا بغيت هذاك لو غون سيركل ما يديبلاصاش تنعاود نكليكي عليه اون دوزيام فوا. الوغ لي كولور هنايا ندير لي كولور، لاحظوا معايا هاد المره نخدم في لي كولور سيور كونتور، ندير هاد لو موف، وبالنسبه لو بوتي سيركل ندير باغ اكزومبل هاد لو روز هذا، داكوغ. ونسيليكسيونيهم بجوج. هنايا غنمشي نكليك على لي زوتي ديغرادي دو فورم، اوتي ديغرادي دو فورم، نجي ندير ان برومي كليك على هذا بعد ما سيليكسيونيتهم بجوج هكذا وهكذا. الوغ هنا لاحظنا الا درت دوبل كليك على هاد لوتي هذا تعطيني لي كولور ليسي اونتر، c'est-à-dire هو ديجا بريبارا ليا لي كولور ديالي، اوكي. الوغ هنايا لا بغيت نشونجي لي كولور يمكن ليا نسيليكسيونيهم افيك لا فليش بلونش، نسيليكسيوني هاد الكونتور ديالي باش نعطيه لا كولوراسيون في الموف بحال هكذا، ونسيليكسيوني هذا دو لانتيريور ونعطيه اون اوتر كولوراسيون في لورونج بحال هكذا، داكوغ، على حسب لو بيزوان ديالي. بطبيعة الحال يمكن لي نزيد اون اوتر فورم اللي هي غادي نديرها avec une autre méthode اللي هي dégradé de forme avec les étapes. Toujours création d'un autre plan. Je vais me dire un nouveau plan. On crée d'autres ellipses. Alors l'ellipse 1,5 toujours entrée. On va finir les couleurs par défaut بحال هكذا.
ونجي لهنا نعاود نكري celui de 12. Voilà. نسيليكسيونيهم مع بعضياتهم ندير لهم باليت الينيمون comme ça horizontalement et verticalement نديبلاسيهم et je vais changer بالنسبه لهذا نحيد له la couleur du fond. d'accord. ولا même chose بالنسبه للautre نحيد ليه la couleur du fond نخلي جوست لو كونتور. هنايا ندير هذا نديرو باغ اكزومبل هاد المره نبدلو ان بلو في لو فون في الكونتور وهذا ندير له لا كولوراسيون في الكونتور ديالو باردون نسيليكسيوني جوست هذا و لا كولوراسيون نديرها باغ اكزومبل فوالا بحال هاد اللون هذا ونسيليكسيوني لي دو اوتي ديغادي دو فورم جو في كليكي هنا وهنا تعطيني هاد الشكل ديال لي كولور ديالي مي بعض المرة نديرهم افيك لي زيتاب. نحاول نزومي شويه فوالا ندير واحد دوبل كليك عندي هنايا ونديرو ابيرسيون ولكن اون فا شوازير لوبسيون ايتاب وهنايا غادي نحاول نقص لي زيتاب ديالي حتى ل 5. دونك لا لاحظتوا معايا افيكتيفمون ما نحسبوش لي زوريجينو هادو 1 2 3 4 5 اي نحاولوا نطلعوا بلي زيتاب ديالنا حتى نشوفوا الشكل ديال لا كولور ديال لو سي دي ديالنا. ولاحظوا يبداو يبانوا معايا هادوك واحد التموجات في لو سي دي باش يعطيني ديك ليكليراج ديالو فوالا حتى تنوصل لهاد الشكل هذا وتنحبس على حسب الشكل اللي بغيت انايا. لاحظتوا معايا لازم مازال زدت في لو نومبر ديال لي زيتاب يعاودوا يتبدلوا الشكل ديالو. داكوغ اي جو فاليد. دونك هنايا درناها بهذا الشكل هكذا تيمكن ليا نزيد اون اوتر فورم ان انتيريور. الوغ كيف قلنا غنمشي لهنايا وغادي نحاول ندير باغ اكزومبل دوطر فورم ولا نحيد ليهم هادو لو فون نديرو كونترول زد جو في انولي فوالا هادي لا فورم ديالي وهاد لا فورم وهنا هذا نعطيه باغ اكزومبل قلنا هاد لا كولور وهذا في لو كونتور غنعطيه الفيغ وندير ان اوتر سيركل كونترول سي كونترول اف ونصغرو شويه بحال هكذا ونعطيه اون اوتر كولوراسيون في البلو سيل. داكوغ اون سيليكسيونهم ثلاثه جو في لي زالينيي افيك لا باليت الينيمون. فوالا ils sont déjà bien alignés comme ça هكذا وهكذا وناخذ لوتي ديغرادي دو فورم نكليكي في هاد لو بروميي بوين حتى يولي هذاك لو بوتي كاري نوار عاد نكليكي وهذا فوالا تيعطيني هاد الشكل ديالي بهاد يمكن لي بيان سور نشونجي هاد لي كولور لا بغيت كيف قلنا افيك لا فليش بلونش نسيليكسيوني هذا ونمشي نعطيه لا كولوراسيون بحال هكا ونسيليكسيوني هاد سولو دو ميليو ونعاود نعطيه une autre coloration في le français. ok donc voilà هذا avec كيف قلنا avec les étapes. هنايا dégradé de forme avec distance comment faire نجي لهنايا alors avec distance غادي نجي لهنا وناخذ toujours un autre plan de travail وناخذ لي فورما إليبس جو كليك يعطيني لا فورم ديال 12 وناخذ لا فورم صغيرة اللي هي alors 1,5 sur 1,5 je tape entrée. Voilà, donc غنمشيو ناخدو هنايا اون اوت كولوراسيون في لو جون ونسيليكسيوني لي دو نفيكسي هذا وندير الينيي اوريزونتالمون اي فيرتيكالمون نعاود نسيليكسيونيهم بجوج بحال هكذا ونمشي لهنايا ديغرادي دو فورم وندير كوم سا تعطيني هالشكل هكذا. دابا غادي نمشي ندير دوبل كليك باش ندخل لا بواط دو ديالوغ ديال اوبسيون دو ديغرادي وغنمشيو ناخدو distance. Alors la distance هنايا
لاحظتوا من صغرت لا ديستونس. نحاول زومي شويه دونك كنقصو هكذا. لاحظتوا دونك كل ما صغرت من لا ديستونس كل ما تيبانو لي فورم ديالي قراب مع بعضياتهم. الوغ دابا ملي تنبعد لا ديستونس تيتباعدو مع بعضياتهم. كل ما كبرت لا ديستونس ديالي تيكبروا بعضياتهم، وكل ما صغرت لا ديستونس اللي درتها 0.1 هاهما ولاو تقاربين بعضياتهم. يمكن لي ندير 0.01 غادي يوليو سيغي اونتر او، يعطيني هاد الشكل ديالي بحال هكذا. جو فاليد داكوغ. الوغ نمشيو نشوفو هنايا بور لانسيرسيون دون ايماج على الانتيريور ديال هاد لو ساكل ديالي. كاينه لا ميثود سامبل اللي هي افيك دو فورم. ناخدو ان اوتر بلون داكوغ. تناخدو لو ساكل ديالنا اللي هو هذا 1.5 و لوطر ديال 12 فوالا بحال الشكل هكذا. كيف ما تنعرفوا بان يمكن ليا نجيب اون ايماج، ندير فيشي امبورتي اون ايماج، امبورتي اون ايماج. هنايا ناخدو هاد الايماج باغ اكزومبل وندير ليها انكوربوري ونحطها فوق لو ساكل ديالي، نكبرها شي شويه، ندير لها ديسبوزيسيون اريير بلون. وكيف تتعرفوا بان يمكن ليا ندير هنايا لو ماسك ديكريتاج. الوغ لو ماسك ديكريتاج لو راكورسي ديالو سي كونترول 7. غنجي نسيليكسيونيهم بجوج بحال هكذا وندير اوبجي اوبجي وغادي نمشيو نديرو هنايا ماسك ديكريتاج كريي. لو راكورسي ديالها سي كونترول 7 داكوغ. وناخدو هذا نديرو الكولور باغ ديفو، نحيدو لو كونتور ونديرلو ديسبوزيسيون برومي بلون نسيليكسيونهم بجوج من بعد باليت الينمون جو في لي اليني هوريزونتالمون et verticalement. وهنا وجدت لا فورم ديالي افيك هاد لو ترو ا لانتيريور. الوغ هنايا بيان سور كان شي ديبلاسمون ولا شي حاجه راه نقدر نديبلاسي، وهاد لا فورم اللي درتها ا لانتيريور تقدر ما ديبلاساش معاها ويوقع خطا داكوغ. مي صراحه دو بريفيرابل نخدمها افيك لو تراسي ترونسبارون. تراسي ترونسبارون ستادير تندير لا فورم وتنسوس منها هاد لا فورم دو لانتيريور عاد تندير امبورتي ليماج. دونك نمشي لهنايا ناخد ان اوتر بلون دو ترافاي بحال هكذا وناخدو فورما إليبس ديالنا. توجور عندنا قلنا كاين 12 سنتيمتر على 12 سنتيمتر. فوالا ندير فيها لي كولور بار ديفو بحال هكذا ونجيب لا فورم الصغيره ديالي قلنا اللي هي 1.5 سنتيمتر 1.5 فوالا. وهنايا نعطي لهذا اون كولور وهذا تا هو اون اوتر كولوراسيون بحال الشكل هكا. نسيليكسيونيهم بجوج نسيليكسيوني هذا بور لو فيكسي باليت الينمون سونطري هوريزونتالمون اي فيرتيكالمون ونسيليكسيونيهم من بعد وتنمشي ندير قلنا لو tracé transparent objet tracé transparent créé. le raccourci ديالها سي كونترول 8. فوالا دابا عاد يمكن لي نمشي نجيب ليماج ديالي. الوغ غندير فيشي امبورتي وناخدو اون اوتر ايماج بحال هادي داكوغ ونجيبها كوم سا ونبدا على قد لا فورم ديالي بشيفت. بيان سور دائما الفو انكوربوري لي زيماج ديالنا باش يولي لابارتيان لو فيشي ديالنا وندير ديسبوزيسيون. الوغ باش ندير ماسك ديكريتاج خصني ضروري مؤكد ان لا فورم ديالي تكون او دوسي دو ليماج فوق ليماج ونسيليكسيونيهم بجوج بحال هكذا ونديرو كونترول 7. الوغ غنمشي نوريها لكم اوبجي ماسك ديكريتاج كريي كونترول 7 تيعطيني لا فورم ديالي حتى لا ديبلاسيت لا فورم. الوغ هنا تتولي ديك ليماج هاهي تلاحظوا معايا اللي تتبان لي الانتيريور ديال هاد لو ترو سادير راني درت واحد لو ترو دون لو سيركل بحال هكذا داكوغ. دونك فوالا
دونك انا ندير الديزاين ديالي بحال هكذا، ولا بغيت نعطيها واحد لومبر بوطي، نمشي ندير افي سبيسيال اومبر بوطي وندير ابيرسي. فوالا تعطينا لومبر، ولكن نحاول نقص منه، نديرها ديستونس صغيره سيغ لاكس ديال لي زيكس ولاكس ديال لي زيكغيك. فوالا بحال شكون هكذا تيجيني لو ديزاين ديال لو سي ديالي بشكل زوين. الوغ بقات واحد المساله استناسيوس اللي غادي نوري لكم. انا وجدت هذه ومن بعد تطلب مني باش نبدل ليماج، دونك ماشي مشكل، ما نعاودوش لوبيراسيون من جديد. تنسيليكسيوني لا فورم ديالي، وكاين هاد لي دو زيكون هادو اللي عندي هنايا، هادي سي بور لا فورم وهادي سي بور ليماج. موديفيي لو كونتوني سادير ليماج اللي دون لو سيركل ديالي. غنكليك على هادي ونمشي نكليك على هادي، ها هي السميه ديال ليماج ديالي، وندير غيديتي لو لين، وتعاود يدخلني لو دوسي اللي فيه لي زيماج ولا نابورت كي ايماج في نابورت كي لوندروا، ونجيب هاد ليماج ديالي اوتوماتيكمون غتدخل في قلب لا فورم ديالي. فوالا بطبيعه الحال ما نخليهاش هكذا، غنمشي نكليك على انكوربوري باش تولي فيزيوني دون مون فيشي، تولي انكوربوري. ونكليها دابا نديبلاسي رابيدمون. سي باغ اكزومبل بغيت نديبلاسي ليماج اون بارتي منها ما بايناليش مزيان، دونك ماشي مشكل، غادي نمشي نكليكي في هاد لو بوتي كونتوني ديال موديفي الكونتوني، نديبلاسي ليماج ديالي à l'intérieur ديال لو ماسك ديالي. لاحظتيو تيمكن لي نديبلاسيها à l'intérieur ديال لو ماسك ديالي. سي بون. الوغ دابا هذا هو الشكل اللي بغيت انا تبان ليا في ليماج. فوالا ويمكن لي نديبلاسيها كيف ما بغيت. دونك تنتمنى ان الدرس ديالي يكون واضح ومفهوم، وتنتمنى انكم تكونوا باغمي لي زابوني ديالي. كليكيو على لو بوطون ديال ابوني، وهذاك لابونمون ديالكم تنعتبروا كتشجيع ليا، وتنتمنى انكم تبارطاجيوه مع لي زامي ديالكم، ولا كان شي كومونتير خليوه ليا في صندوق الوصف، وبيان سور ان بوتي لايك من عندكم مرحبا به، وتبارك الله لكم، والى الدرس القادم ان شاء الله.